يقول: لولا سرايا السلام لما تحررت آمرلي وجرف الصخر. وجرف الصخر. قناة العربية تقول: سرايا السلام ما تدخل معركة إلا وتحسمها بظرف قياسي. قناة الجزيرة تقول: سرايا السلام متمرسة على القتال لأنها من جيش المهدي التي قاتلت الأمريكان لسنوات عدة. يقول أبو بكر البغدادي: إذا دخل سرايا السلام الحرب فاعلموني لكي أخلع سروالي منذ هذه اللحظة. الله. أما أنا فأقول أبو هاشم بعد ما صرف نردان. والله والنعم. ايه. أبو هاشم بعد ما صرف نردانه ولا أشر الولده وفزع إخوانه. عافية. تتقلقل وتشفي ومن تريد تميل يعدلها ويحط جواها ذرعانه. حلو. أبو هاشم بعد ما صرف نردانه ولا أشر الولده وفزع إخوانه. تتقلقل وتشفي ومن تريد تميل يعدلها ويحط جواها ذرعانه. كلها تريد عونه بشبة النيران. كلها تريد عونه بشبة النيران. وراعي البيت قام يصيح جيرانه. كلها تريد عونه بشبة النيران. وراعي البيت قام يصيح جيرانه. للمفرد العونه وللرشيش الصير بس ولد الصدر ما تريد عوانه. للمفرد العونه وللرشيش الصير بس ولد الصدر ما تريد عوانه. ابو هاشم حنين. حنين. ابو هاشم حنين وكلها لابت بيه. الله. يدنق على السما ويفرشها جوانه. الله. ابو هاشم حنين وكلها لابت بيه. يدنق على السما ويفرشها جوانه. ايش قد حلوة واسمها بس عليها يلوك ولأن بها الصدر سموها حنان. الله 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 الله. نعم. تصريح احد الشعراء للاسف شاعر بالفيسبوك على الموصل على قضية جهاد النكاح. شو اسمه هذا الشاعر؟ لا بدون مسميات، ما اريد يجيب اسمه بقناه الاضواء حتى يكبر اسمه، حتى يكبر اسمه. يعني يشجع جهاد النكاح. اي ويقول سنجعل الموصل مقبره الشروقيه والصفويه. ان شاء الله ماكو فرق، احنا اخوان، احنا واهل الموصل، وذولا هم ذولا الغربة الدخلة ومن خارج الحدود هم سبب هاي المصيبة، وداعتك ويحررونها للموصل ويا الحشد الشعبي. ان شاء الله. ان شاء الله. سيدي ايش قلت له؟ فأنا قلت له إذا كان حب علي بن أبي طالب تهمة للشروقية والصفويين فأنا أتشرف بأن أكون شعر في لحية سلمان المحمدي. لا اللهم صل على محمد وآل محمد. أشرب غيمة من نشرك. سلمان منا نحن أهل البيت، الرسول يقول عليه. أشرب غيمة من نشرك وافرح من يصير الطق وتنفس حرب وامشي على طول الموت ويمر بريت حيدر لو نويت اشهد. اشرب غيمة من نشرك وافرح من يصير الطق وتنفس حرب وامشي على طول الموت ويمر بريت حيدر لو نويت اشهق. نقل جدام تسمع للنمل مرات من كون وطلاب وازهق. ستر قصبة صريفة هواي أشرف من قصر بيبانة السرق. أنا شروقي أنا شروقي والشروق وحق عريان ما دنق. أنا شروقي أنا شروقي والشروق لو انبس راس لازم على الرمح يسحق. يا راس اللي ينترس والشروق وحق عريان ما دنق. أنا شروقي أنا شروقي والشروقي وحق عريان ما دنق. أنا شروقي أنا شروقي والشروقي لو انبس راس لازم على الرمح يسحق. يا راس اللي ينترس من غيرة العباس. شي يفيدك شي يفيدك سجودك والصلاة والصوم إذا مو شعل عرضك قصتك تعرق. شي يفيدك سجودك والصلاة والصوم إذا مو شعل عرضك قصتك تعرق. والتهتز حميته من الزعل يغرق. ألبس ثوب المشقق ألبس ثوب المشقق وخيط ارتاح ولا مثلك جديد وعرضك مشقق. أنا الناصرية بطبقة أم عريف أم بدر الرميض لو لفاها الضيف. أنا البصرة أم عبد ومشاكر السياف السحق شط العرب بس مرتفع صيته لا يزعل عطا وينكتها خاشيته. أنا عمارة أنا عمارة أنا القالة وعلي طيب المرضع. أنا القالة وعلي طيب والله والنعم. تحط شفها علمتني الشمس من تقوم وتتوكل على الله وعلى البشر تطلع. الله. حكيك لو يصير وياي رتباه. حكيك لو يصير وياي رتباه، وكون بما ومو بلسان رتباه. انا الشدالي ملك الموت رتبه، وشاف الموت 7 ارواح. الله الله، كفو منك سيدي، كفو منك. بس انا ما ادري من.